كوبان وربع ماء. 7 أكواب سكر. يوضع على نار متوسطة ويحرك بين الحين والآخر حتى يذوب السكر ويغلي المزيج. كوب عصير ليمون حامض. برش ليمونة حامض. ملعقة كبيرة حامض الستريك. 4 أكواب توت بري. يقلب. بعد أن يغلي تخفف النار ويترك مدة 15 دقيقة. يرفع الشراب عن النار ويترك ليبرد تماما. يصفى الشراب ويعبأ في قناني زجاجية معقمة ويوضع في البراد. للتقديم: لكل ربع كوب شراب 3/4 الكوب من الماء البارد، أو حسب الرغبة.